واش لا فامي كلشي مزيان. خوتي نكمل لكم القصه كيفاش حركت من المغرب لالمانيا بالتفاصيل، يعني بالتفاصيل. اللي مازال ما شافش الفيديو ولا شي حاجه يدخل يشوف يتبع، يعني اللي ما تفرجش في القصه كامله يدخل الجزء الاول الجزء الثاني الثالث الرابع الخامس وانت طالع باش تفهم القصه كامله من الاول حتى الاخر. هذه القصه خوتي حقيقيه اللي هي بريفي ديالي، فهمتوني اخوتي، اللي هي حقيقيه 100%. المهم اخوتي كانوا شي وحدين سولوني على الوجدي، هو الاول. خوتي الوجدي راه ما وصلش حيتاش البلاصه ديك ماتيليني، ديك الجزيره ماتيليني صغيره، يعني معروف شكون اللي غادي نلقاو فيها، فهمتوني اخوتي، يعني معروف حيتاش حنا عندنا وقت واحد فاش غنوصلوا انا والوجدي، فهمتوني اخوتي. انا والوجدي عندنا وقت واحد، يعني غادي نوصلوا كاع الا تفاوتنا نتفاوتوا بساعه ولا ساعتين ولا بهكا. خوتي هو ما وصلش، بقى في وسط البحر، ما عرفتوش واش جاو عتقوهم لامارين، واش رجعوا قتلوه هادوك، واش الله اعلم، واش داخل كمل على طريقه وشد شي طريقه اخرى، واش نزل نورمالمون هذيك هي الجزيره اللي قريبه، وهذيك هي الجزيره فاش خصو ينزل، فاش خصنا نوقفوا انا وياه، فاش اللي خصنا نوصلوا. هذيك هي الوجهه ديالنا، هذيك هي اللي كنشوفوا الضوء تاعها، هذيك هي اللي اونفاس معنا اللي خصنا نمشيو ليها، فهمتوني اخوتي. يعني ما عرفتوش فين شنو وقع له. قلبت عليه الصراحه ديال الله، قلبت عليه اخوتي في ماتيليني، ما لقيتوش في الجزيره تاع ماتيليني. مشيت لليسبوس بديت كنقلب والله اخوتي ما لقيتوش في وسط داك الكج تاع بنان، ما لقيتوش. وجلست راه بين ماتيليني وليسبوس راه دوزنا شي 3 ايام تقريبا بحال هكاك. والله وانا كندور في عيني ونقلب عليه ونشوف تما، وتلاقيت مع شي دراري سولتهم عليه والو، حيت كان معايا ديجا في تركيا، وتلاقيت مع شي دراري كانوا تما، كاع اللي وصلوا كاينين في ليسبوس كاملين. خصنا نتجمعوا في ليسبوس باش يجي الباطو اللي نقطعوا البي تاعو باش يدينا لاتينا، من اتينا ندخلوا للمقدونيا، فهمتوني اخوتي. الوجدي ما وصلش. ومن ناحيه ديال دريس اخوتي غادي نشرح لكم حتى هو راه قصته قصه، غنشرح لكم منين تفرقنا انا وياه، شنو وقع ليه وكيفاش دار واش جا لاوروبا ولا لا، وهكا داكشي نخليه لكم مفاجاه باش تعرفوه واش وصل ولا ما وصلش. المهم الناس اللي كيعرفوا سميتو راه عارفين الحقيقه ديالو، غير انا ما بغيتش نحرق المراحل، خلي داكشي مفاجاه باش نشرح لكم اشنو كاين، واش كيفاش داز، واش بقى في اليونان، واش بقى في تركيا، واش وصل لاوروبا، واش وصل لفرنسا، واش وصل لالمان. داكشي نخليه لكم مفاجاه، حيت اون فوا نكمل هذه القصه ديالي انا نبدا في ديالو منين خليته في تركيا، شنو دار حتى هو قصه ديالو اللي واعره بزاف، غتصدموا منين غتسمعوا شنو وقع. المهم اخوتي هاد الشيء، حيت شحال من واحد كيسولني، فهمتوا اخوتي، وتكتب واحد الكومونتير تما قال لي واحد خونا كذاب ما كذاب، نوجه لكم واحد الرساله باش تفهموا. انا ما عنديش علاش غادي نكذب، قصه وشوف كيفاش كنعاودها، تشوف غير لاكسون كيفاش كنعاودها وكيفاش كنهضر، راه ماشي نفرج في فيلم، كنعاود داكشي اللي عندي اللي وقع ليا انا، كنعاودو بالتفاصيل وسميتو قسما بالله الا كلشي حقيقي، قسما بالله. واصلا الدراري اللي راه كيتفرجوا فيا، بزاف ديال الدراري كانوا معايا في تركيا، اللي كان معايا في كرواتيا، اللي كانوا معايا في اليونان، اللي كانوا معايا في تركيا، اللي كانوا معايا اللي وصلوا معايا حتى لالمان، كلهم حاضرين الفيلم ديالي من الاول حتى الاخر، قسما بالله العظيم. ما عنديش لاش نكذب، فهمتي كيفاش؟ ماشي شي برا واش كتلقاه مخبي مور التليفون ويقول لك كذاب، فهمتي كيفاش؟ ما عرفتش شنو واش يعني هو كيجي داكشي بحال شي فيلم. راه انا كنعاود لكم هادشي اللي حقيقي، قسما بالله العلي العظيم. ما عنديش اصلا علاش نكذب عليكم، حيت انا مشيت درت ندير لكم فيها بطل. داكشي راه انا ماشي ديال داكشي، فهمتيني. انا كنقول لبنان داكشي اللي وقع ليا ديريكت، ما نزيد ما نقص. وشوفوا غير لاكسون كيفاش كنهضر، يعني كنهضر بحال انا، يعني باقي لحد الان واقع ليا داك الفيلم، واخا هادي 5 سنين باش وقع اليوم، هاد 6 سنين 5 سنين ونص من 2015، يعني داكشي باقي عاقل عليه لحد الان، كنعطيكم التفاصيل كيف ما هو، فهمتوني اخوتي. المهم اخوتي نكملوا القصه ديالنا. يا انا خليت لمي ما تبكي، يا انا داتني الغربة داتني وخلت لي قلب معافي يا المهم اخوتي نكملوا القصه ديالنا. المهم كيفاش التراجي كان، يعني كيفاش حركت من مدينه اكادير المغرب لالمانيا. خوتي كاينه من اكادير شديت الكازا، من كازا راني دخلت لتركيا في الطياره اسطنبول. دخلنا لإيديرنا
مشينا مع الغابه، وقعوا لنا مشاكل مغامرات. اللي ما تصنتش يدخل يتفرج. دخلنا اخوتي حتى اليونان، من اليونان رجعنا حيدوا لينا كلشي اللي عندنا، رجعنا اخوتي لايدرنا، من ايدرنا لاسطنبول، مشينا للقنصليه ما ساعدوناش، مشينا لانقره للقنصليه ديال انقره طبروا علينا شويه الفلوس. كنا باغيين نرجعوا للمغرب صدقنا عوجنا الوجهه، فهمتينا اخوتي. كنا راجعين للمغرب حتى سمعنا الكار ديال ازمير ركبنا، راه دخلوا تفرجوا باش تفهموا. ركبنا خوتي في الكار مشينا لازمير اللي هي في تركيا. من ازمير دخلت اليونان في زودياكا صايق، حيت ما عنديش فلوس باش نقدر نركب مع الناس، حيتاش انا كون كانوا عندي الفلوس اخوتي ما غاديش نمشي صايق زودياكا، ما غاديش نهز كلشي داك الناس على رقبتي وسميتو، حيت انا تحنسرت ما قدرتش نرجع للمغرب وما قدرتش نمشي لاوروبا، ما قدرتش نبقى في تركيا، ما عندي حتى حل. الحل الوحيد هو نمشي صايق زودياكا باش ندخل لاوروبا. ركبت سقت بدوك الناس، الحمد لله يسرها الله ووصلنا لليونان. واخا ما عمرني سقت الزودياكا وصلتها لليونان، واخا وقع لي داك الجيست في وسط البحر داخل بيا الزودياكا. المهم القصه تفرجوا تفرجوا في القصه اخوتي من الاول حتى الاخر، قصه اللي حقيقيه مليون في المية، حيتاش انا عايشها. يعني ما كاينلاش نكذب على شي واحد، ما كاينش لاش ما كاينلاش نكذب على شي واحد ندير البوز بهذا الشيء، فهمتوني اخوتي. يعني الحقيقه هي هذه. المهم دخلنا اليونان، من اليونان ليسبوس، اليونان ماتينيني ليسبوس مشينا ديريكت لاتينا في الباطو. من اتينا دخلنا لمقدونيا اخوتي، مقدونيا دخلنا لصربيا، من صربيا مقدونيا من صربيا خصنا ندخلوا لكرواتيا. هنا في خلينا اخوتي، وصلنا للحدود ديال كرواتيا اخوتي. دوك الناس تلفوا عليا في واحد المجمع تاع داكشي كلشي، حيت كانوا بزاف د الناس تلفوا عليا. دوك الناس صافي وليت بوحدي ديك الساعات، وبقات عندي شي بركه في جيبي، فهمتوا اخوتي، حيت كنبقى نمشي نقصي نطبر على ماكلات من بلايص اخرين. المهم بقات عندي شي بركه، المهم بقاو عندي شويه د الفلوس، يعني باقي كافيني شويه الفلوس اللي يوصلوني حتى لالمان، حيتاش اي واحد اخوتي باغي يحرق ولا شي حاجه دائما خصو يخلي معاه شويه د الفلوس. انا راكم ما عتقونيش دوك العراقيين دوك السوريين بالفلوس، والله اخوتي الا كون بقيت في اليونان غنبقى حاصل في اليونان، غنبقى نضرب تما شهرين ولا 3 شهور عاد نوصل لاوروبا ونشوف واش توصل ولا لا، فهمتوني اخوتي. حيت كتبغي تقطع بحال دابا البيد الباطو كيفاش تقدر تركب فيه باش تمشي لاتينا، يلاه. وهي راه كاينه شي 10 السوايع تقريبا بين اتينا في الباطو، كاين بين اتينا وبين ليسبوس واتينا، يعني خصك فلوس اخوتي. اي واحد باغي يحرك كيدير فرص دير شويه د الفلوس للترونسبور لاي حاجه، ما كتعرفش الوقت شنو كتجيب، خبيهم ديرهم سكر، ماشي تجي فابور ما عندي انت راه تجي فابور، ولكن ضروري واحد شويه د الفلوس كديرهم سكر كتخبيهم ديرهم ما كاينينش، فهمتوني اخوتي. المهم وصلنا اخوتي لذاك المهم وصلنا ضربنا اليونان مقدونيا صربيا، وصلنا للحدود ديال كرواتيا باش ندخلوا لكرواتيا، فهمتوني اخوتي. وقعوا تما، المهم وقعوا بزاف د المشاكل تمايا، ناضوا شي مضاربات تمايا، شي افغان ناضوا مع السوريين دابزوا، يعني السوريين الافغان ناضوا تروينا، فهمتونا اخوتي. المغاربه تاعنا فيما يعني المغاربه والجزائريه حتى هما فيما كيشوفوا الصداع كيدخلوا ليه، حتى هما كيعجبهم الصداع كيدخلوا مع الصداع كيسرحوا معاه، بانت لهم شي بياسه طايحه شي تليف ولا شي حاجه مشى، فهمت كيفاش. هذا هو الواقع. باش توصل لاوروبا خصك دير هذا الشيء. انا راه ما كانش عندي سروال قتلني البرد، كنت بين نموت في الغابه ديال مقدونيا بالبرد، بين مقدونيا وصربيا قتلني البرد. هاد شنو قتلني البرد ديال بصح. جاب الله طبرت على واحد خونا حيت له واحد الجاكيطه وانا نديها لبستها كوما لبستها، وهو هاد خونا هذا اللي حيتها له عنده باليزه عامره بالجاكيطات، فهمتوا خوتي. ما غاديش يجيو يقول لك هكا فابور، ضروري ما تحيدها لي باش يجبد وحده هو بالشنطه، فهمتوني. هذا هو البلان. المهم بقينا محنسرين تمايا، لقينا كرواتيا مسدوده مزيره، تلاقيت تما مع دراري مغاربه، دخلت معاهم ولينا كندخلوا سميتو دوك الناس اللي جيت معاهم انا تجلاو عليا، يعني بقيت انايا كنمشي، بقيت مع مغاربه تمايا، تلاقيت مع شي ولاد اكادير مع شي بيضاوه، بقينا جايين مجموعين في الطريق، حنا كنا شي 5 بقينا مجموعين كليكا، فهمتوني اخوتي. كليكا اي حاجه اي صداع ولا شي حاجه كنكونوا فيه حنا ب5، فهمتوني. نطبروا على الماكله، انا الفلوس ما كنبيش نجبدهم في حال الترونسبور، فهمتوني اخوتي. في حال الترونسبور اما في الماكله وداك الشيء كنمشيو نطبروا على راسنا صحه،
باش ما بغات الوقت. حيت شوف، حيت ملي كتكون شاد ديك الطريق راه ملي كتكون شاد ديك الطريق راه يشدك الجوع، راه ما عندك ما تاكل. قليل فاش كطيح في الكامبات. كنا تلاقينا مع لي كامب، دوك لي كامب هما دوك الخيمات الكبار بحال ديال الميليتير هادوك، فهمتونا اخوتي. كنا لقيناهم في مقدونيا، لقيناهم في صربيا، ملي وصلنا كرواتيا وقعوا شي مشاكل وداك الشيء حبسوهم، ما عرفت حبسوهم، خلاو السوريين كيدوزوا، وحنايا مغاربه حنا راه مزيرين علينا بزاف، ما عندناش الحق ندخلوا، فهمتونا اخوتي. وصلنا لكرواتيا، دخلنا قطعنا واحد البلاصه، دخلونا مع نمشي سرحنا في وسط السوريين وداك الشيء، دخلنا وصلنا لكرواتيا اخوتي، ولقينا تما واحد الكامب دايرين ليه شي كرياج، ما خلاوناش ندخلوا ليه، فهمتونا اخوتي. داونا غير لواحد الخيمه، قال لنا هذه دخلوا تنعسوا فيها من البرد. الخيمه ديال العسكر صغيره ماشي كبيره، خيمه قال لك دخل كل 4 5 يدخلوا له وحده ينعسوا فيها، وحنا كثارين وكاينين بزاف د الخيمات، فهمتونا اخوتي. واللي عندهم عائلات وداك الشيء كيديهم لديك البلاصه ديال الناس كيعطيهم شويه ماكله وهكا وحنا قاتلنا اخوتي البرد. عرفتوا واحد البرد ما نعاودش لكم، هذيك راه اوروبا الشرقيه، السم ديال البرد ديال بصح. هي هذيك اخوتي. اش درنا؟ دخلنا انا تلاقينا انا وواحد الدري تمايا، دبرت على واحد الكاشه حتى فوق راسي، فهمتوني اخوتي، تغطيت بها، بقينا جالسين تمايا واحد شويه، تلاقينا شي جابوا شي كيران، عاوتاني جبت خلص الكيران باش تمشي لسلوفينيا، فهمتوني اخوتي. جا واحد الكار دانا لواحد البلاصه، طلعت فيها انا، خلصت البي تاعي، خلصوا حتى الدراري البي تاعهم، مشينا حتى لواحد البلاصه، لقينا التران كيتسنانا باش يدخلنا للحدود بين كرواتيا وسلوفينيا، فهمتونا اخوتي. طلعنا في داك التران، عاوتاني كيخص اللي عنده الولد واللي عنده هكا وهكا خصو يدخل. حنا اش درنا؟ دخلنا في وسط البشر هكا، بدينا شي كيدفع شي حتى دخلنا حنا سلتنا، فهمتونا اخوتي. وقبل اخوتي في كرواتيا شنو وقع؟ بغا يدخلوا حيت دايرين لنا دوك البارير، دايرهم لنا بحال هكا، وكدوز من واحد البلاصه، خص ضروري يدخلوا ويبصموك في واحد البلاصه، فهمتوا اخوتي. اش درت لهم انا فاش فت مقدونيا وصربيا ديك الورقه، حيت ماشي بسميتي الحقيقيه، دخلت عندهم قلت لهم راه طاحت ليا، قال لي اوكي، قلنا سميتك وكنيتك، قلت لهم ربيع عثمان سوري من حلب، بحال هكا قلت لهم ربيع عثمان سوري من حلب في كرواتيا هذه، فهمتيني. البوليس كيشدونا كيبصمونا فوق، بصمه غير هذه ماشي بصمه بالخمسه، بصمه بالصبع هكا، يقول لك بصم هنا في واحد بحال كاين بيسي غير واحد لا ماشين بحال هكا، فيها واحد الضوء اللي ضوء خضر ضوء حمر، يمكن حمر كيضرب فيها بحال هكا، كتحط فيها يديك هكا صافي، كتخرج لك واحد الورقه فيها تصويرتك، فوتوكوبي ماشي كولور، تصويرتك والسميه والكنيه ومكتوبه بالمقدونيه. ما بقاتش الصراحه كانوا عندي هاد الوراق، والله الا كانوا عندي، وباقيين لحد الان عندي في واحد الدار اخرى ماشي هنايا في الالمان، باقيين عندي هاد الوراق هادو، فهمتوني اخوتي. المهم ودزت هذيك كتسمى الخرطيه، شديتها صافي وليت بربيع عثمان. مشينا اخوتي، منين طلعنا في داك التران بدينا كندافعوا، طلعنا في التران، فهمتوني اخوتي. الوجهه تاعنا هي سلوفينيا، فهمتوني. مشينا اخوتي لسلوفينيا، داز بين قطع بين التران تمايا واحد البلاصه، نزلنا في الحدود، بقينا غاديين غير بالرجل حنا والدراري، بقينا غاديين بزاف، تلاقينا الناس عاوتاني تما كاينين، مشينا مجموعين، بقينا داخلين حتى دخلنا سلوفينيا. دخلنا اخوتي لسلوفينيا وبغينا نرتاحوا، دبرنا على واحد الكامب لقيناه تمايا، وفيه مترجمين سوريين وفيه مترجمين بزاف تمايا. دخلنا لذاك الكامب، كامب هو خيمه كبيره قلتها لكم، المهم كامب كبير، دخلنا له بحال هكا، ووصل الليل ديك الساعات، وبغينا ندخلوا غير نرتاحوا باش الغد لي نشدوا الطريق، حيت شنو بقات لينا اخوتي؟ كرواتيا دخلنا سلوفينيا، شنو بقى لينا؟ بقات لنا سلوفينيا ها هي غادي نضربوها، وبقات لينا النمسا. يعني وصلنا النمسا سهله الفيلم، حيت سلوفينيا عندها الحدود مع النمسا وعندها الحدود مع ايطاليا، مع الطاليان. اللي في سلوفينيا ديك الساعات اللي بغى يمشي للطاليان يمشي للطاليان، اللي بغى يدخل للنمسا يدخل للنمسا. بغيتي الدوله العظمى دخل للنمسا، بغيتي بلاد الجوع هي كاينه على اليسار، هكا دايره، فهمتوني اخوتي. الصراحه والاغلبيه تاع الدراري كلهم دخلوا للنمسا، فهمتوني اخوتي. اللي عنده شي عائله ريحه الشحمه في الشاقور كيشد طريق الطاليان، فهمتوني. ومن الطاليان كيضرب فيها واحد 3 شهور ما كيطولش فيها، كيزطم الالمان ولا كيمشي لبلاد اخرى، حيت هذا اللي راه ما كاين تما ما يدعى. المهم اخوتي، شدرت انا قلت نمشي، انا في كانت الوجهه تاعي هي فرنسا، كانت الوجهه تاعي ديريكت لفرنسا، كنت باغي نمشي ديريكت لفرنسا انايا، هادشي اللي داير في راسي. دخل وتلاقيت مع واحد السوري، انا وفمي كياكلني،
واحد السوري مترجم تمايا. شو هاد اللقطه هادي في سلوفينيا وقعت لي وحاضر ليها واحد الدري وليت من تحيه ليه عبد الغني، واحد الدري حاضر ليها. عرفتي شو وقع لي هنايا؟ دابا غادي كنتمشاو بحال هكا، وصلنا لديك البلاصه وانا نقول لذاك السوري هل سننام هنا؟ قلت له هل سننام هنا؟ قال لي من وين انت؟ بحال هكا. ومعاه البوليس، عرفتي دوك البوليس تاع سلوفينيا قدهم قداش، عرفتي صحاحو طوالين. قال لي من وين انت؟ قلت له انا سوري. قال لي كيف؟ قلت له انا سوري. قال لي من وين في سوريا؟ قلت له من الحلب. قال لي اش من شارع في حلب؟ فهمتي كيفاش؟ بغى يشدني. قلت له شارع الشهداء. شو طاح علي انا؟ قلت له شارع الشهداء. قال لي انت مغربي، وحق الله الا بحال هكا. والمشكله في ديك اللحظه فوا يعرفك مغربي كيشدوك كيسدوا عليك في الحبس، كيردوك للدوله اللي قبلها اللي هي كرواتيا، من كرواتيا غادي يردوك لسلوفينيا، من سلوفينيا يردوك لمقدونيا تلوحك اليونان يشدوك في الحبس. سمعوا، في اليونان كيشدوك في الحبس اخوتي، ديك الساعات كيقطعوا لك مالين الدار تاعك البي ديال الطياره لي سي باسي، يمكن لا ما عرفت، يمكن كيصيفطوا لك حتى لي سي باسي، يمكن كيصيفطوا لك فوتوكوبي ديال الباسبور على ما اظن. المهم عندهم هما تقطع لهم البي تاع الطياره، راه كاينه تما القنصليه، كيبقاو شادينك في الحبس، كيردوك للبلاد، يقطعوا لك مالين الدار تاعك وترجع للبلاد، ما قطعوش لك كتبقى في الحبس. كتنوض الروينه ديروا حراقه مغاربه في اليونان في 2015 وتشوفوا شنو كان لايف. شادينا في السجون اليونانيه مكرفسين علينا ومعذبيننا، وبلا ما نقول لكم مكرفسين علينا بزاف. كنطلبوا من الحكومه المغربيه وكنطلبوا من محمد السادس يوقف في جنبنا كيف ما حنا واقفين في جنبه. المهم تما الحرب العافيه كانوا كيشعلوها الحباسه تما، الدراري مغاربه والجزائريه والتوانسه كانوا كيكحلوها تما. المهم اخوتي، وتقول لي انت مغربي؟ قلت له لا انا مش مغربي. قال لي انت مغربي؟ قلت له لا انا سوري، انا لاجئ سوري. قال لي لا انت مغربي، بحال هكا. وبدا كيهضر مع داك البوليس بديك اللغه تاعهم دايره بحال الروسيه، بدا كيهضر مع داك البوليس كيقول لهم اش درت ليه انايا؟ كنت شاد واحد الكاش، واحد ليزاره دايره فوقي بحال هكا، وكنتمشى. منين بدا كيقول هكا كاش درت، حيدت بحال هكا وبدا كيقول لهم هذا باش يجيو هما يشدوني ويدوني لواحد البلاصه باش من تما يردوني. اش درت لي انا؟ طلقت ديك اللعيبه ودخلت في وسط البشر، بديت كان محدود غادي وكندفع بنين في رجليه بحال هكا، وكنجري وعبد الغني كاين ورايا، داك الدري كاين ورايا قال لي سلت كيقول لي سلت شدك الدوي اصاحبي، شدك الدوي. انا واكلني فمي قلت ليه هل سننام هنا؟ قلت ليه واش زعما غادي نباتوا هنايا ولا غادي يجيبوا لنا الطوبيسات باش نكملوا النمسا؟ فهمتوني اخوتي؟ حيت عينا وانت صيفطهم ليا، جاو هكا انا كندخل في وسطهم كنجري دخلت في وسط العيالات، دخلت لواحد البلاصه طبرت على واحد الكاشه، واحد لقيته ملويه عليه واحد الكاشه. عرفتي اش درت ليه؟ جريته من ديك الكاشه بحال هكا، بدا كيدور. واحد السوري الله يسمح لي منه، جبدت عليه بحال هكا، والله الا حيدت عليه بحال هكا، بدا كيدور بداك الكاشه، شدو وندير له على راسي بحال هكا وننظر لهم واحد الدوره ونتمشى. جا والله اخوتي لا بداو كيقلبوا ما لقاونيش تمايا. واحد الشاب لي عبد الغني، قلت له نطلعوا يلا نطلعوا في الطوبيس. جابوا الطوبيسات، شي طوبيسات بغاو يسبقوا شي وحدين، فهمتوني اخوتي؟ مشيت انا بالي الطوبيس، مشيت كنجري ليه، قطعت البي تاعي، طلعنا انا عبد الغني وانا داير عليا ديك الكاشه بحال راه قاتلني البرد، فهمتوني اخوتي؟ والله الا فلت منها غير بشويه قسما بالله العلي العظيم. قطعونا، شدينا الطريق لواحد البلاصه، جلسنا تما ارتاحينا حتى للصباح باش نكملوا الطريق تاعنا النمسا اخوتي. وصلنا لواحد البلاصه اخوتي كنبقاو نقطعوا، المهم حنا كنوصلوا للحدود ديما وكنقطعوها بالرجل، الحدود ديما كنقطعوها بالرجل ما كتقطعوش بالطوموبيل ولا شي حاجه. وصلنا لواحد البلاصه اخوتي، مشيت باغي نطبر على واحد السروال، داك السروال عندي تغيس حيت كان الناس في الارض سميتو ولينا متشردين ديال بصح، باغي نبدل داك السروال. كاين واحد الصف طويل، شي وحدين، واحد الجمعيه جات وكتجيب داك الحوايج كتفرقهم على الناس باش يلبسوهم من البرد، حيت كاين البرد بزاف كاينه تحت الصفر. صف طويل، عرفتي شنو الا قلت لكم طويل؟ كاينين جوج طويل بزاف. وشكون اللي مطولينو؟ غير الافغان هما اللي شادينو، السوريين بعدا راه ما عرفت فين كاينين، يعني بانوا لي غير الافغان. صف طويل. اش درت انايا؟ انا جيت مواهلي وجاي كنتمشى وانا نمشي عندها ديريكت لهاديك، مشيت لعندها ديريكت قلت لها بغيت شي سروال بحال هكا،
وبداو شنو كيديروا ليها دوك الافغان، بداو كيشيروا بصباعهم بحال هكا وكيغوتوا كيشيروا للبوليس باش يجي لعندي. قلت لهم شنو انا ما فهمتش، قلت درت في راسي ما فهمتش، قلت لها شنو عرفتي شنو دار لي داك من سلوفينيا، عرفتي هزني من هنايا، هزني بحال هكا حق الله اخوتي ما نكذب عليكم، ملي كنقول لكم هزني ماشي شي حاجه مثال، لا راه شدك من هنا زعما وهزني، هادشي اللي هزني شدني من هنا وانت هزني ورجلي بداو كيديروا هكا، طاحت لي واحد ديك السبرديله مع منين شدني قاسني برجلي بحال هكا، يعني السبرديله تنتقات بقات في الارض، هزني بحال هكا نقول وبديت كنشير ليه بالسبرديله، والله يا خوتي الا غادي بيا بهكا قسما بالله العلي العظيم، وهو تبارك الله عرفتي قدو قداش هزني بحال هكا وتيديني اللار، هو انت لوحني بسبب دوك الافغان، ويلي وكيفاش خصني ندير. ودابا المشكله كيديروا لنا دوك البارير، خصك تبقى كيسدوا عليك الجروب اللي جاي قبل منك، كيديروا لكم النوبه. حنا المغاربه ما خصناش نبقاو نتسناو النوبه تاعنا، كيخصنا ديما نبقاو نقزوا. اش درت لهم انا؟ قلت لهم واخا نتوما كتسناو الحوايج انا نسبق باش يجي الكار، باش نوصل لواحد البلاصه لواحد الكار باش يديني للحدود، ما نمشيوش في التران في الكار باش يوصلنا للحدود ديال النمسا. اش درت انا؟ تخبيت بحال هكا، تخبيت في واحد البلاصه حتى ما بانوش لي البوليس بعادين شويه على داك البارير، وانا نقص كتنقز كيبقى يقول لك السواره كيبقاو يجيو يشيروا بيديهم وحنا باينين مغاربه، والسواره في الطريق الصراحه ديال الله ما كيحملوناش. انا راه جاي ومطايف معاهم، انا جاي في الطريق وكنتناقر معاهم. علاش اخوتي؟ سمعوا مزيان اش كيديروا لنا اش كيديروا لنا السواره. كتكون جاي معاك كيقول لك انت من اصلك من وين اصلك، كتقول لهم انا مغربي بحال هكا، كتقول انا مغربي. ولاش رايح على المانيا؟ اسمع دابا كيستفزوك بواحد السؤال، ليش جاي على المانيا؟ ومال المانيا ديال ابوك ديال امك ديال اختك ديال من المانيا باش تجي تسولني انت؟ لا انتما ما عندكم حرب، لاش تجيو لاوروبا؟ قلت ليه انا باش كنجاوبهم كنقول لهم احنا كون كانت عندنا حرب ما نجيو لاوروبا نبقاو نحاربوا في بلادنا. عرفتي كنمرضوهم بهادي، وهما كينقزوا كيقول لنا انت لاش جاي لاوروبا؟ روح على بلدك، ما بلدكم امنه. قلت لهم وانا كنجاوبهم بلادنا احنا بلادنا امنه، كون كانت عندنا حرب ما نجيوش حنايا لاوروبا، كون بقينا في بلادنا نحاربوا نحيدوها من الاحتلال ومن الاستعمار وهكا. قلت له حنا هكا، قلت له نزيدك حنا اوروبا المغاربه والتوانسه والجزائريين يعني شمال افريقيا من سنين وسنين وسنين وهما في اوروبا. انتم يلا حليتوا عينيكم على، كنقولها لهم هكا، انتم يلا حليتوا عينيكم على اوروبا. قلت لهم ما تحكوا هذا الحكي هكا، كنقول لهم ما تهضروش ما تقولوش هذا الكلام هذا. تيقول لي لا انتم بلادكم، كنقول لهم اوكي حنا بلادنا امنه، اوكي حنا نتزاحموا معكم. وليت كنشد معاهم الزكاه ما كيرضاوش، عرفتي. وقع هذا الجيست هذا تسولوا عليه اي واحد، واي واحد داز من ديك الطريق في ذاك الوقت ويشوف هذا الفيديو هذا يقول لكم هذه الهضره حقيقيه، حيت كلهم كيقول لك ما كيبغيوكمش تمشي، فهمتي كيف؟ ما كيبغيوكم، وفين ما توصلوا حتى شي مطرجين تيبقى يبرققوا بيك، والله الا كيبرققوا بالله، كيقول لهم هذا مغربي مش سوري، فهمتوني. حنا كندوزو بلاجئ سوري مغربي، فهمتوني اخوتي. الطريق تاعنا باش خصنا ندوزو لاجئ سوري مغربي، وحتى انا داير لهم سوري، يلا حيد عليهم فمي انا سوري. المهم داونا لواحد البلاصه بدينا كنقزو وكنسلتو ليهم حتى وصلنا للحدود ديال النمسا، صافي حتى وصلنا للبلاصه اللي بغينا، هي الحدود بين النمسا وسلوفينيا. بقينا تمايا بتنا الغد ليه، تسنينا الكار جا ركبنا فيه وحنا ندخلو، ركبنا في الكار دانا لواحد البلاصه بالضبط، دانا واحد البلاصه بالضبط، وتمشينا شويه بالرجل وحنا نلقاو كيران كيتسناونا ديال النمسا. اول مره كنلقاو كيران كيتسناونا بواحد الطريقه اللي زوينه ومنظمه ونقيه، يعني ديك الساعه يلاه كتحس براسك انك وصلتي لاوروبا ديال بصح، ماشي ديك اوروبا اللي كنا فيها تاع مقدونيا وصربيا وزيد وزيد وزيد. فهمتوني اخوتي. ركبت اخوتي في داك الكار وانت دينا واحد الكامب في النمسا، عرفتي ارتاحينا. هادشي ارتاحينا. انا ما بقاتش عندي فلوس، بقات عندي تقريبا شي 60 اورو تقريبا، لا ما عرفت بحال هكا اللي بقات عندي في جيبي. مابقاش عندي فلوس بزاف، حيت كلشي خسرته في الطريق، كنبقى نشري هكا نقص هكا، حيت ما عندي لا قص لا حوايج لا والو. المهم تمشينا حتى وصلنا، دخلونا النمسا لداك الكامب، جلسنا فيه ارتاحينا
صافي ديك خرجنا كندورو عرفتي النمسا كي دايره واعره، جنه فوق الارض تبارك الله زوينه بزاف الصراحه عجباتني. كنقول نبقى فيها ما نبقاش فيها، حسن ليا خليني ندخل لالمان. جينا خوتي بقينا تما لغد ليه، جاو عاوتاني كيران هما تيدخلونا لالمان ديريكت، دخلونا لالمان حطونا في واحد البلاصه. منين دخلنا لالمان اخوتي اشنو وقع علينا؟